شكرا السيد الرئيسة. السيد الوزير، قطاع الطيران أو النقل الجوي كيلعب دور مهم في جلب المستثمرين وفي التنمية السياحية والاقتصادية ببعض جهات المملكة، إلا أنه السيد الوزير بعض مطارات الأقاليم كإقليم زاكورا نموذج في عزلة جوية تامة. هذا ما كيجعلنا السيد الوزير اليوم نسألكم واش عندكم شي تصور باش هذا المطار يرجع للحركة اللي كان فيها قبل كورونا؟ وشكرا. شكرا السيد النائب. جواب السيد الوزير. شكرا السيد النائب المحترم على هذا السؤال. نذكر بأن بلادنا اعتمدت فتح الأجواء لأكثر من 20 سنة الآن باش نقدروا نجذبوا الشركات ديال النقل الجوي الدولية علاوة على الشركات الوطنية، وباش نواكبوا حركة النقل الجوي الدولي والداخلي تتعمل الوزارة من جهة على تحسين البنية التحتية المطارية مثل مطار زاكورا مع المحطة الجوية الجديدة اللي تفتحت في 2019، ومن جهة أخرى تنشجعوا الشركات ديال النقل الجوي باش تفتح أو تكتف الرحلات الجوية إلى مختلف مطارات المملكة. تجدر الإشارة إلى أن اتفاقية الشراكة الموجودة اليوم مع جهة درعا التافلال مكنات من توفير 4 رحلات أسبوعية بين زاكورا ومطار الدار البيضاء، وسمحت لهذا المطار من استقبال 11,000 مسافر تقريبا سنة 2022 بمعدل استرجاع 65% مقارنة مع كورونا قبل كورونا، وعرفت 9 الأشهر الأولى من 23 نقل ما يزيد عن 3000 مسافر، أي بزيادة قدرها 29% مقارنة مع نفس الفترة من السنة الماضية، الشيء اللي جعل هذا المطار يسترجع النشاط ديالو قبل الجائحة. شكرا. شكرا سيد الوزير. تعقيب سيد النائب، تفضلوا. وزير، نعم هذا الشيء اللي قلتي كاين السيد الوزير، ولكن باقي طامحين في اكثر، لانه السيد الوزير المنطقه منطقه سياحيه وكتعتمد على هذه الخطوط الداخليه، فلا يعقل السيد الوزير السواح يجيو من برا وعندهم زاكورا ويتسناو في الدار البيضاء 6 السوايع حتى 10 السوايع. الله يجازيك بخير السيد الوزير. مجلس الجهه بغى يوفر الاعتمادات وهو في مستعد باش يدخل شريك وجي راه جاو تفاوضوا معكم، ولكن لا يعقل السيد الوزير باش الخطوط تحتكر السوق. حلونا الله يجازيكم بخير. كاين خطوط اخرين بغاو يدخلوا، كاين الخطوط، كاين شركات اخرين بغاو يدخلوا. الى الشركه الاولى ما بغاتش تدخل مع الجهه الله يجازيك بخير، راه كاين الخطوط. قلت لك السيد الوزير المطار الله يجازيك بخير طلقوه يرجع كما كان قبل كورونا، راه كانت يوميا الطائره في زاكورا كدير الدار البيضاء مراكش زاكورا. فالله يجازيك بخير السيد الوزير، راه كنطلبوا منك من هذا المنبر هذا الاقليم راه في فنادق كبرى راه كتسد دابا، راه لا يعقل السيد الوزير باش هذه الجهه نغلقوا عليها الفضاء الجوي باش نقتلوها باش جهات اخرين ينتعشوا. الله يجازيك، راه المغرب واحد السيد الوزير، الله يجازيك بخير وشكرا.